السلام عليكم، معكم مالك ألفا العالمي. خاوتي، اليوم حبيت نقول لكم باللي انا هو الاول اللي جيت في l'Algérie جبت الباك. انا جبت الباك 19.90. ما فهمش انا كيفاش داروا لي la moyenne 18. علاش كلاساوني la note تاعي 18؟ كلاساوني دوك الخامس في l'Algérie، c'est pas normal. انا جبت الباك 19.90، انا الاول اللي جيت في l'Algérie. علاش داروا واحد اخر في بلاصتي؟ هذه اللي ما حبش نفهمها، غاضتني. L'essentiel خاوتي، مالف انا ندير لكم dédicace، اليوم نتوم ديروا لي dédicace. الملك الفا كي جاب الباك هو الاول في الجزائر 19.90. كاين واحد ما تفكرني، بصح على كل حال واحد ما كرمني، واحد ما جالي، واحد ما حوس عليا، parce que انا زوالي. بصح الحمد لله كاين ربي. حبيت نقول لكم حاجه، ندير dédicace للناس اللي تفكروني بعثوا لي les cadeaux. نبداو بخويا ديدين كلاش، بعث لي اوبو. ديدين كلاش، ربي يحفظك خويا. جليل باليرمو من الكبار، حبيبي l'intime تاعي، بعث لي ردمي، ربي يحفظك جليل. شاب خالد من المروك وبعث لي قرعه ريحه، قرعه ريحه، ربي يحفظك شاب خالد من المروك، بعثها لي وتفكرني. كادا الجابوني بعث لي نواظر تاعو، هادو يسوا 12 مليار. كادا الجابوني حبيبي و les hommes لي يعني لي قاسني بزاف، يسمع عرف بلي عندي قيمة والناس يحبوني. سول كينغ بعث لي الساعة تاعو من فرنسا، دير 14 مليار هذه الساعه. هذه الساعة بعثها لي سول كينغ، عطاها له مايكل جاكسون. مايكل جاكسون غير ما غنية الاخرى، السمانه اللي فاتت غنى غنية الاخرى مايكل جاكسون، عطاها له الرئيس تاع امريكا، تاع الامريكان، ترامب، عطاها مايكل جاكسون، ومايكل جاكسون عطاها لسول كينغ، وسول كينغ عطاها لي، دير 14 مليار. L'essentiel خاوتي، انه هو الاول اللي جيت في l'Algérie. والسلام عليكم، وكثرونا les commentaires شابين باش ندير لكم فيديوهات شابين، وراه جاي جديد بقوه، والسلام عليكم.